بلال البهيتي كعبة قبرتي عزين أمة خيامي للبي خراس لا تيامي أين يرد أبتي البه كعبة سن قم أبو بكر في عثمان الرد أبتي ورا أصحابه تقرقد الرد أبتي البه جزء البه مال جاني ور صحابه نديسي قبرتشا خنا خإسلام ويجل ديمني نتلي خبجان ودورك جانين والله كعباتنا خيستي سمالي نمتك نجنتي صلاة جين صلاة برقوتي أمو ونين جين أتشر دابدو أزاني كعبان تنمو ربي براتي قدو داجين أتي أمو جين ربي براتي كعباتنا رقود داجين رسول الله عليه الصلاة والسلام خوني جيتشون نوتي ورسينا قبو ورسيرا قبو ور حجران دريتي قدمتي ور إسلام ما درك إبلي يرو أمان تنامو مقاخن يفدو بدبسني والتفني خداخي سسني موتو ما جيرا ما خامدو فيلي مقاخن يافيلي خداخنا ديسني نمني دلغتي والغرغاري والجنا دابتي خبجا بلال الحبشين كبوسن مقا خينيا مقا إسلاماتيس ديبسوان كم نفجتشا هندي خينيا لين سيرا قراني أبوتي تنيرا تعليم فرني مسجدة تنانغلي درسي جرون دفرته يو والغرغارين جيشو بربادا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.